السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا صباح الحلويات، صباح الكوكيز. انا عملت الكوكيز ده اكتر من مرة وعملته كيك كامل، بس انا عايزة اوريكي انا حبيت اعمله لناس حبايبي قوي قوي قوي. فحبيت اعمله بشكل صغير كده علشان اعرف اديه للناس وهو شكله حلو، وفي نفس الوقت في ورق مزيناه وحاجة كده جميلة يعني. المقادير طبعا كلها على الشاشة قدام منك. انا هبتدي اضرب السكر مع الزبدة وهنزل بالبيض. انا عامله هنا حوالي كيلو من الدقيق، لكن الدقيق هنزله. هنزل الاول 4 كوبايات وبعد كده هبتدي انزل واحده واحده، عشان احنا عايزين نعرف هنحتاج دقيق قد ايه. العسل الاسود ده اختياري، علشان المفروض ان احنا بنحط سكر بني بدل ما حطينا سكر ابيض، بس مش ضروري نروح نشتري سكر بني مخصوص خالص. احنا بنحط العسل الاسود خلاص، احنا كده عملنا سكر بني، مفيش مشكله خالص. مشي نفسك يعني يا ست الكل، ما تقعديش بقى ايه. اه اي حاجه موجوده عندك هتشتغلي بيها. معايا هنا 4 كوبايات 5 كوبايات نخلتهم الاول كده، وبعد كده حطيت الكوبايه دي 5 كوبايه لسه ما حطيتهاش. هبتدي اعجن كده بالمعلقه. حطيت معلقه كبيره من البيكنج باودر، ما تحطيش اكتر من كده عشان ده بسكوت مش محتاج ينفذ زياده عن اللزوم. هنبتدي نقلبه كده بالشكل ده بالمعلقه، تعجنيش بايديكي خالص، ده بسكوت. عجنتي بايدك خلاص انت عيشتي هتعضم معاكي يعني. قلبتها بالمعلقه كده لحد ما حسيت ان هي لسه عايزه دقيق تاني. شلت المعلقه وابتديت بصي بطراطيف صوابعي، بصي مش بعجن. حطيت بقيه الكوبايه وبفضل اعجن كده بطراطيف صوابعي. انا بلم بس العجينه بدخلها جوه بعضها، ودي كانت سادس كوبايه يعني خدت كيلو كامل. بس انا لازم احط حبه حبه عشان انا مش عارفه نوع الدقيق بتاعي بيشرب سوائل قد ايه. ودول كانوا اخر حبه. وخلاص مجرد ما الدقيق اختفى معايا هبتدي اشكلها. وانا عشان اشكلها بطريقه كلها مظبوطه، لان انا قلت لكم ان هي رايحه عند حبايبي، فحبيت اشكلها بطريقه كويسه. الاول عملتها بالشكل ده، حسيتها شكلها ايه، مش هتبقى متناسق قوي. رحت جايبه المعلقه دي، معلقه من ضمن المعالق اللي بتبقى موجوده في المعالق بتاعه المعيار يعني، عشان اضمن ان الكوكيز كله مقاس واحد. عملت الحركه دي بصي، ولا اروع من كده، وحطيتها جوه الورق قبل ما تستوي. اولا مش هتلزق في الصينيه، ثانيا هطلعها كده على طول اقدمها بالشكل التحفه ده. وطبعا هي بتنفش اكتر من كده شويه، عشان كده انا عاملاها الحجم ده، لانها هتملى الورقه بعد كده. بس وبشويش كده وقفلي عليها، وحشيتها بالكريمه الشوكولاته دي. ارجعي الفيديو لو حبيتي تعرفي انا عاملاه ازاي. وزينت بالشوكليت شيبس من فوق. ربنا يحسن ما بين ايديكم جميعا يا رب. اشوفكم على خير، باي باي.